السلام عليكم. دونك دائما مع لونيفير بلس، مرحبا بكم. عندهم المانيوال لي زيكزارسيس كوريجي كلشي كاين. لونيفير بلس 3 اني كولاج لا ريسيبروك دي تيوريم دو تاليس. درنا لو تيوريم ديريكت. اش كيعطينا في بروميير لوسون بحال بيتاغور، كاينه تيوريم ديريكت وكاينه لا ريسيبروك. تيوريم دو بيتاغور قلنا بلي ديريكت كنحسبوا بها لي لونغور، ريسيبروك كنبينوا بها بلي ان تريونغل ريكتونغل. لو تيوريم دو تاليس ديريكت قلنا الا كان هاد لي دو دروات باراليل فكيعطينا ا سي مثلا سور ا ان ايكال ا بي، كيعطيونا دوك لي رابور. دابا ريسيبروكمون الا كانوا هاد لي رابور متساويين، واش لي دروات كيكونوا باراليل؟ يعني كان الا بغينا نبينوا دو دروات باراليل، دوك الخاصيات اللي قرينا في بروميير اني و دوزيام اني غنزيدوا لهم دابا واحد الحاجه، يعني غتزاد علينا واحد الحاجه اخرى هي لو تيوريم دو تاليس نخدموا به حتى هو. هنا الله يرضي عليكم، امتى كيكونوا هاد لي دو دروات باراليل؟ عندنا سي دونك سي دي بريم هما كلهم درتهم دو دروات سيكونت، يعني هادو لي 3 كان اللي ممكن يتلاقى معاهم. تقدر تلاقى مع هادي، تقدر هادي، تقدر هادي. علاش هادي بالضبط درناها؟ لان لي زيلاف دابا كاين كيسحاب ليه ديما بهذا الشكل، يعني ما تقلبش ليه كاع تريونغل ولا ما خاصنا نعقلوا على واحد الحاجه. لو سومي لو بوين دانترسيكسيون ديال لي دروات هو اللي كيكون الراس، ها هو اذا سي، شوفوا ديك لا فراز في الاخر سي، هاد سي اذا كان يعني الا كان ا بي سور ا ام، ا بي سور ا ام ايكال ا سي سور ا ان ايكال بي سي سور ام ان. يعني في هاد لي 3 كا كاملين ا بي، اذا سواء الا شفتوا دابا بي سواء كانت هنا ولا كانت هنا راه ماشي مشكل، المهم تحترم داك الترتيب. خديتي هنا ا بي، الجهه الاخرى كتاخذ ا سي ا ام ا ان، ماشي ناخذ مثلا هنا ندير ا بي سور ا ام ونجي للجهه الاخرى وندير ا ان سور ا سي، غتولي خطا. خاص كل بوين مع هذاك اللي اون فاس ديالو. وحتى هاد لا تخوازيام علاش زدتها نحيدها؟ حيت ماشي ضروري هي تكون. الا كان عندي غير ا بي سور ا ام ايكال ا سي سور ا ان، واش غيكونوا لي دي دروات باراليل؟ مازال لا. خاص لا دوزيام كونديسيون، واخا يكون عند ا بي خاص يكون الا شفتوا لا بروبريتي سي ا ام سور ا بي سور ا ام ايكال ا سي سور ا ان، اذا واخا قلبنا هادو مثلا درنا ا ام سور ا بي ايكال ا ان سور ا سي، عندك الحق تقلبهم. الا كان هاد لا كونديسيون اي و اي سي، سي هادي كينساوها لي زيلاف سي. وراه في الكونتر اكزومبل في هاد لاباج غنشوفوا مازال واخا يكونوا هادو متساويين غنلقاو لي دغوات نو سون با باراليل، حيت ما كايناش لا دوزيام كونديسيون. هاد لي بوين هادو ا و بي و ام، ا بي اي ام، اي لي بوين ا سي اي ان sont alignés يعني يكونوا هادو يكونوا في لا ميم droite وهادو يكونوا في لا ميم droite dans le même ordre. يعني اش يكونوا في نفس الترتيب dans le même ordre. يعني مثلا هنا ا بي ام ا بي ام ا سي ان، يعني داك الترتيب باش كنبقى غادي في هادو خاص يكون في هاد الاخرين حتى هما نفس الشيء. هنايا الا ما كانوش هاد لي دو كونديسيون، الا مشيتي حسبتي هادو وجيتي ديريكت قلتي اي سون باراليل، كيمشي لك النص ديال لا نوت، لان هنا ما حققتيش الشرط الثاني. غنمشي دابا للكونتر اكزومبل. الا كانوا ا بي سور ا ام ا سي سور ا ان متساويين وما غاديش يعطيونا دي دغوات، وغيكونوا حتى لي بوين الينيي ولكن ما كاينينش في لو ميم اوردر، وما غاديش يكونوا لي دغوات باراليل. دونك هنا في لو تيوريم ريسيبروك الا كانوا هاد لي دو كونديسيون، دونك الحمد لله لان تزادت لينا واحد الحاجه باش نبقاو نعرفوا لي باراليل. دونك بي سي باراليل ا ام ان، وما كيعنيش دائما باننا كنفيو، راه كنقولها دائما في الماط ما كنفيوش داكشي باش كنا بروميير اني كنعرفوا لي دغوات باراليل. راه ليكزارسيس سا ديبون لي دوني اللي عندك في ليكزارسيس، يقدر مثلا تستعمل طاليس، يقدر تستعمل لي بروبريتي ديال بروميير اني، تقدر تستعمل ديال دوزيام اني، يعني اي حاجه قريتيها خصك تبقى عقل عليها. اذا في هذا الكونتر اكزومبل اللي كتشوفوا معايا غنمشيو نحسبوا ا ام. دونك اون ا ام sur AB
ونحسبوا ان ما غاديش نقول متساوي حيت ما عرفتش ام سور ا بي. دونك ام فيها 1.5 و ا بي عطاونا 4.5. يعني الا حسبنا نديرو هنا نحيدو لا فيرغول غتعطينا 15 سور 45. الا قسمنا على 15 هنا على 15 غتعطينا 1 تيير، يعني بلا ما نحسبو لا فيرغول لان ما عنديش كالكولاتريس وما بغيتش نستعملها. نمشي نحسب ان سور ا سي. ان sur AC est égal donc à N 1 و AC فيها 3. إذا اش كنلاحظوا donc AN sur AC égale à AM sur AB. واش les droites MN et BC sont parallèles؟ MN و BC واش هاد لي droites sont parallèles؟ ياك عندنا لي رابور متساويين. كاين دابا اللي كيلقى كيقول لك دونك لي droites elles sont parallèles. Ils ne sont pas parallèles. Pourquoi? Wesh les points sont alignés. A, M, B sont alignés. Qui est la même droite. A, C, N qui est la même droite. Voilà qui est le مشكل هو l'ordre. A, A, M, B. A, M, B. A ما كاينش. إذا في هذا المستقيم مشيت هكا A, M, B خاص نلقى A, N, C هكا كيما لقيت A, M, B. N ما كايناش هنا كاينة هنا. Donc les points ne sont pas dans le même ordre. Comme les points A, M, B ne sont pas dans le même ordre avec les points A, N, C. Alors MN et BC ne sont pas parallèles. Elles ne sont pas parallèles. الله يرضي عليكم هاد الحاجه ردوا ليها البال. غالبا في الامتحانات كتلقى مونطري كو لي دروات سون باراليل. ملي كيقول لك مونطري كو لي دروات سون باراليل دونك خاص تخرج لك هادو متساويين، حيت الا قال لك اسكو ممكن يكونوا باراليل ممكن ما يكونوش باراليل، ولكن قال لك مونطري كو لي دروات سون باراليل وحسبتي هادو ما خرجوش لك بحال بحال راه انت اللي غلطتي. حيت الا قال لك مونطري كي سون باراليل خاص يخرجوا لك باراليل، خاص يخرجوا لك هادو متساويين ويكونوا لو بوين اليني دون لو ميم اوردر. غنمشي ندير واحد ليكزارسيس اخر باش نفهموا مزيان اكزارسيس دابليكاسيون اللي كاين في لاباج 73 باش نفهموا مزيان هادشي ديال لا ريسيبروك du Thalès. هنا في هاد l'exercice ديال la page 73 démontrer que deux droites ne sont pas parallèles. إذا ها هما les conditions. غنمشيو نحسبوا AM sur AB. On a AM sur AB و لي لتر راه كيتبدلوا، راه يقدروا دير لتر اخرين من غير M و N. إيكالا دونك AM عطاو علينا 11.9 sur AB هي 35 اللي عطاتنا الا حسبناها كتعطينا 0.34. اي كنقولوا شي قال ان نمشيو نحسبوا ان سور AC est égal donc les valeurs اللي عطاونا هي 218.2 sur 52 عطاتنا 0.35 و 0.35 ماشي هي 0.34. donc AM sur AB est différent de AN sur AC. اشنو هو لو بوت ديال هاد ليكزارسيس؟ ملي كنلقى هادي دو رابور نو سون با ايغو ما متساوينش ما باقيش كنهضر على لوردر، حيت الا ما تحققش الكونديسيون الاولى واخا تكون لا دوزيام كونديسيون خاص يكونوا بجوج. ما كايناش الاولى بلا ما نعذب راسي مزيان مازال. الوغ ام ان اي بي سي وكاين دابا شحال واحد كيقول راه باراليل حيت كيبانوا ليا باراليل. الوغ ام ان اي بي سي ne sont pas parallèles. MN et BC ne sont pas parallèles. غنمشي ندير ليكزارسيس دابليكاسيون 74 اللي تيخرج لنا فيها لي رابور متساوي. اذا في ليكزارسيس 74 اذا عندكم لا فيغور عندنا لي فالور donc page 74
عندنا لا فيغور. اذا لا فيغور هما دايرينها كيما بغاو وحنا ما كيهمناش. حنا اللي كيهمنا هو هنا كاينه ا او اف وكاينه في في اي. غير باش تفهموا، اما راه عندكم لي ديتاي تما. الا مشينا حسبنا اون ا او sur AU. إذا بدينا من A هو لو بوان دانترسيكسيون، يا اما نديرو AE sur AU ولا نديرو AU sur AE اللي بغينا. إذا AE sur AU عندنا تما 5,4 sur 9 égale à 0,6. et ولكن ملي بدينا هنا ب AE حتى هنا خصنا نبداو ب AF. et AF sur AV égale à 7,5 sur 12,5. donc عطاتهم 0,6. donc إذا شنو كنلاحظوا؟ عطاونا le même résultat. donc AE sur AU est égal à AF sur AV. هنا ما كنحبسش، كنزيد نشوف واش les points sont alignés dans le même ordre. AEI AEU AFV. donc dans le même ordre, elles sont alignées dans le même ordre, donc les droites sont parallèles. Comme, on va dire comme les points A, E, U et les points A, F, V sont alignés dans le même ordre. هنا كنقولوا les conditions تحقق ديالاش ديال la réciproque du Thalès. et d'après إذا غادي نكمل هنا. d'après كنقولوا باللي راه شكون هاد لي كونديسيون ما يتحققوا، شكون اللي حققهم لينا؟ لا réciproque. d'après la réciproque du Thalès, du théorème de Thalès, alors les deux droites EF et UV sont parallèles. donc EF est parallèle à UV. إذا هكا كنجاوب. إذا درنا كلشي هنا في هاد لا فيديو. درنا ملي ما كيكونوش، ملي كيكونوا لي رابور متساويين و لي بوين نو سون با دون لو ميم اوردر، ما كيكونوش باراليل. درنا ليكزارسيس دابليكاسيون ملي كيكونوا لي رابور ما متساويينش و لي بوين سون دون لو ميم اوردر، ما كيكونوش باراليل. وهادي فاش كيكونوا لي كونديسيون ديال لي ريسيبروك دو Thalès، كيكونوا لي رابور متساويين، كيكونوا لي بوين الينيي دون لو ميم اوردر. et d'après la réciproque du Thalès les droites sont parallèles. نتمنى انكم استفدتوا بزاف من هاد الفيديو، ونتلاقاو في لا فيديو ديال لي زيكزارسيس ان شاء الله. ودائما مع لينيفير بلس كاينين لي زيكزارسيس كوريجي الكتوبه ديالهم بوحدهم فيهم تمارين، هادوك غيعاونوكم بزاف.